بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتنا نبدأ لكم في ال rideau، جبنا لكم شوية rideau شباب ما شاء الله، nouveau خوتنا، سلعة جديدة بإذن الله. deux panneaux. Deux panneaux و les couleurs تاوعو اهو، كاين هذا كاين هذايا. المهم هذو خوتنا فيهم مترا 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 مترا. قلنا هذا شحال حسين؟ 180. 180 عاطي لهم معليش 180 خوتنا، 180 الف. سلعه loose خوتنا، سلعه loose باذن الله. مرحبا بكم. كاين هذاك الموديل صح، كاين هذا ثاني شباب خاوتنا. هذا شباب حسين، هذا شباب ال métrage كبيرة. هذا ال panneau فيه متر و30 متر و30 زوج وستين. هو هايل هذايا. هذا زوج وستين سمتو ثاني ما شاء الله 210 الف. ها deux panneaux. بالنجوم deux panneaux 210 في les couleurs بالنجوم باذن الله. les couleurs ها عندنا كابوتشينو. الكابوتشينو، ال beige، blanc sale. blanc sale وال blanc ولا وشنو؟ gris. وال gris، ال gris حبوا يديروا gris. ال gris الله. Surtout خوتنا تاع Alger رشيده. Alger يحبوا ال gris. يحبوا ال gris بزاف. بريدة ثاني. يموتوا. يا خلاص مريقله. وال rose. يا مريقله. كاين هذا الطومو خوتنا، كاين هذا. سومه هايلة هذا. سومه ما شاء الله. هذا سومه هايلة. سومه ما شاء الله. ها خوتنا 150. deux panneaux. 150 deux panneaux، 150 فقط. Deux panneaux 150. 150. مرحبا بكم خوتنا، مرحبا بكم. Les couleurs تاعو. ام les couleurs. شابين. كاع مليح، كاع مليح. Marron، blanc sale. كاع مليح. ال rose. Rose. هذا على حسب الشورى tissu تاعهم. هكا رشيدة. الشورى تاع 110 هذا على حسابهم. على حسابه. هاو. خلاص قلنا فيه متر متر خوتنا. Grenat. متر متر. Grenat بال beige شباب تخرج لك مع الصالون. شابه فاني. هاي ال marron. زين. شغل choco. هذه ثاني شابه فاني. هاي ال gris. هذا ال gris على ثاني. حساب الشورات كاع اللي عندنا. صح زين. كاين هذا. كاين هذا خوتنا، هذا يا ها حل ال gris. هذا خوتنا، هذا مولاه solde كبير، métrage كبير خوتنا، métrage ما شاء الله. مولا solde وشنو السومه ما نقولوهاش حتى كاين بعثوا لنا نقول لكم Messenger، نقول لكم السومه خوتنا. Privé. Privé نقول لكم خوتنا السومه، نقول لكم واش فيه. هذا كاع longoza، هذا رشيد بلاتين. Longoza. كبير كبير خوتنا كبير. ها هذا التحتاني. ها شوف هذو les شي panneaux. هذو les panneaux هذا. هذو les panneaux. شو les panneaux قد ما خوتنا. هذو اللي يرفدوهم هاك وهاك فيصل. اللي يرفدوهم هاك وهاك شباب شباب خوتنا. هكا. المهم هذا مولاه solde ما تمشالوش solde، حنا نسولديو لكم فاني. هذا الزوج خوه. هذا ال deuxième، هذا ال panneau ولا التحتاني؟ هذا ال voile، ال voile les panneaux. Les panneaux هذو الزوج. ها هو ال voile. وتشوف ال voile كيفاش داير، يجي مقسوم ولا direct؟ لا لا direct. يجي نص نص. Direct. ها خوتنا كبير كبير بزاف، في واحد 6، في واحد 8 مترات كاع. يجيك شغل هكا وهكا هذوك. المهم هاو خوتنا مولاه solde تاع العرايس هذا ولا les salons. بدلوا ال chambre تاع. ها كاين blanc cassé هذا. Blanc cassé. زين. كاين هذه saumon. هذه ال saumon. Saumon، ها هو ال rose clair. Rose clair، rose clair اللي يحبوه رشيده. الله يبارك. هذه وشنو هي؟ هذه؟ كابوتشينو هذه. كابوتشينو هذه زين. خلاصو اللوان تاوعو c'est bon، هذا الالوان c'est bon. زيد واش عندنا فاني؟ كاين هذا خاوتنا 3 pièces شباب. هذا خوتنا هذا تحبوه، هذا يحبوه تاع Alger ولا تاع بليده رشيد؟ او في زوج. في زوج. هذا تحبوه خوتنا، طومول تحت longoza. ها هو 3 pièces. يجيك شغل العكس. 3 pièces، ها 3 pièces شباب خوتنا، شباب بزاف هذايا، هذا شباب بزاف. ها الله اكبر، ها خوتنا ما شاء الله 3 pièces هايل، 3 pièces هايل باذن الرحمن. صح زيد واش عندنا اللوان فيه؟ كاين هذا. عندنا ال rose اللي وريناه، عندنا ال marron زين. كاين ال noir. الكحل، الكحل في الصيف ما يجيوش يديروه حسين. ديروه. ديروه في الصيف. Grenat، ال beige، blanc cassé. وال gris. وال gris. وريناه. كابتشينو وال gris خاوتنا. هذو هما اللي عندنا. صح، زيد روحوا الموديل واحد اخر. كاين هذا خاوتنا، كاين هذا موديل جديد، هذا nouveau modèle. ها هذا جديد هذايا، ال métrage المهم 180 هكذا رشيد، 130 اللي يدي عليك زوج 250. شباب خاوتنا، هذا هم les couleurs تاعو، blanc cassé تاعو، ها او blanc cassé، زيد gris تاعو فاني، زيد ال rose تاعو saumon، زيد واش هذاك، واش ال marron باش؟ هذه بال doré. بال doré كاين، ماشي بال doré. هذه. هذه كاين بال doré وكاينه هذه. كاين doré كاع. doré كاع، هذو هما. كاين هذا خاوتنا تاع الاولاد، هذا تاع الاولاد، chambre تاع اولاد. حسين رشي، حسين شحال بعتوا هذايا؟ 90. 80,000 عطي لهم، 80 mille، 80,000 برك. المهم rideau شباب، rideau هايل خاوتنا، ما فيش غير تاع الدراري. فيه اولاد بنات، فيه الفراشة فيه هذه. تحبوا هذا يا خوتنا؟ الله يبارك. هذا deux panneaux شحال؟ 160. كاين اللي حب يستف رشيد. ايه، كاين اللي يحبوا. كيما هذا الفراشة يحبوا يستفوه هذاك. اللي عنده طاقة صغيره، واحد بزاف. واحد يكفي وفيه بركه، في البركه. 80,000 برك خوتنا، ها 80 ما شاء الله. la princesse هذه سبيدر مان. او تاع سبيدر مان. سبيدر مان فين شباب خوتنا، سبيدر مان fort fort باذن الله. ها بريقل لك ذا يا ما شاء الله، مرحبا بكم. هذا تاع الهلال، هذا تاع الهلال، ها تاع الهلال ثاني يحبوه حسين رشيد. يحبوه يحبوه. 80,000 فقط خوتنا، 80 برك. او فراشة في الاولاد. ايه الصحة، فراشة ال rose تاع النساء بنات و voilà نجوم. تاع نجوم ثاني كاين. فراشة في الجو. تاع نجوم يحبوا فاني، هذا اللي قلت له عليه، هذا اللي دوكا قلت له تاع الهلال ولا نجمة وهلال، نجمة وهلال. هاي ها نجمة وهلال، نجمة وهلال ثاني، ماشي غير نجمة وحدها. لولو كاتي. صح، ها هو لي كاتي ثاني. زين هذه دورة ثاني. المهم كاع les modèles وريناهم، هاهم هنايا كاع جبدناهم، كاع جبدنا les modèles. زيد كارس هذاك او كارس ثاني. المهم خوتنا التنويه فقط، عندنا محل في باب السبت تحت موبيليز. عندنا محل تحت موبيليز، في باب السبت تحت موبيليز، centre commercial Ville de Rose. وعندنا محل ثاني في ولادي عيش فوق البوسطه تاع جواجله. واش تقول له انت تاع ولادي عيش رشيد؟ number 1. number 1 الاول. الاول. هيا خلاص، سما محل number 1 مكتوب Printemps. Printemps. مكتوب Printemps خاوتنا. خاوتنا كاين هذايا، كاين هذا ال dégradé هكذا رشيد حسين. dégradé شباب فاني، شباب وسمتو شابه فاني. 80,000 فقط خوتنا. غير 90. بعتو ب 90، 80 عطي لهم. مرحبا بكم. 80 80 الناس ما عندهمش. 80 الزوالي يدير rideau باذن الله. 80,000. ها هذا زين. quatre couleurs فيه. quatre couleurs، مازالوا les couleurs، ربما يكونوا مازالوا، بالك يكونوا مازالوا. المهم حنا جبدنا 4 واسمو شغل بال rose. واسمو اللي شغل يبان ضوء في السماء، شغل بلا ما تحل الطاقة. شغل تبان كيفاش يعطي les reflets، يعطي les reflets. خلاص هذا واش عندنا؟ هذا واش كاين؟ خوتنا بارك الله فيكم، الله يعطيكم ما تمناو. خوتنا نحييكم كاع كامل، بليده، Alger، قليعه، بوفاريك، زيرالدا، تيبازا، شلف، ناس حجوط، ناس المديه، مرحبا بكم كامل خوتنا، ونحبوكم كامل في الله. بارك الله فيكم خوتنا، الله يعطيكم ما تمناو. نديروا طنبوله ثاني les partagés تاع الخاتم تاع الذهب. خاتم، ما نديروا لكم تاع خاتم، نديروا ماناش ناسينكم. من وعد وفى ومن وفى دخل الجنة باذن الرحمن. ندير لكم طنبوله تاع خاتم ان شاء الله ما تكون نصيب اي واحد فيكم. بارك الله فيكم، بارطاجينا غير هذا الفيديو الله يرحم لكم في الوالدة، وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.